طيب الو السلام عليكم، تسمعوني؟ انا نعم سيدي، واحد المغربي من دوك المغاربه اللي في المغرب ماشي في شيكاغو. ايوا وثقت اخبار باللي باغيين يخرجوا عاوتاني ويرونوا، ولا ما عرفتش باغيين يديروا كاع نهار 20 ما عرفتش. ايوا انا بقيت تنخمم في هاد الشي وهذا، وعاودت على الوالد، والوالد ما متفقش في هاد الشي مع هاد الشي والو. قال لي يا ولدي جلاس مع راسك في الدار، واخا ما لقيتي خدمة ما والو، راه ربي يسهل. ايوا المهم انا نعمل لانشيد الدار، نشد الشتون مع راسي. المهم نمشي للدار عند الوالدة، تصاوب لي شي كاس داتاي نسحر، شي رغيفة نعم اسيدي، داك الشي بالراحة. لا خليتكم، السلام عليكم. تهلاو فراسكم. سلام. جدع. ولي ولا تكسب بدعة تبدأ. سلام سلام سلام.